يطلع entre les couples le taux d'harmonie بيناتهم. من 1700 participants حصلنا على ثلاثة كوبلوات اللي هما كانوا متسابقين مع بعضهم، وربح ال couple الاول voyage تركيا، ال couple الثاني spa، وال couple الثالث فتاة un lot de parfums. تنجم تطلع عليهم تفضل. كانوا فما برشا سؤالات quiz، وكانوا الاصحاب زاده ينجموا ينجحوا في العملية هذيا كيفاش؟ par ال vote نتاعهم. قبل ما نكمل نحكي لكم على الحكاية هذه الكل، نحب نقول لكم ان اليوم في السنة بيناتنا فما شكون باش يربح. هما ربحوا d'accord، صفقنا عليهم. اما زاد فما شكون معانا اليوم في السنة باش يربح، وباش يربح تليفون حلو برشا. هذيك علاش نشجعكم باش تعمروا بطاقة الطنبوله اللي هي هذيا. شكون ما عندوش بطاقة؟ شكون مازال ما عمرش بطاقة؟ كلكم عمرتوا؟ اللي يحب يعمر ويزيد يعمر، فما les hôtesses موجودين هنايا، نجموا يزيدوا يعطيكم بطاقات اخرين باش تعمروهم. Il suffit de mettre le nom, le prénom, la civilité, le numéro de téléphone. أكثر شوية باش نعملوا سحب. السحب هذايا باش يربح حد موجود في السالة téléphone portable. Donc نشجعكم باش تزيدوا تعمروا، تفضلوا كيما مدام قاعدين نشوفوا فيها، تزيدوا تعمروا برشا قصصات هكا. Le couple gagnant numéro 3 اسمها نادية واسمه هيثم. شكون فما من صحاب نادية وهيثم موجودين معنا؟ حتى كانوا مش موجودين معنا يشجعوهم هذا. ال couple الثاني غانم وامل حصلوا على المرتبة الثانية، وال couple الاول اللي ربح احسن واحلى cadeau ويقول لي اكثر nombre نتاع اصحاب موجود هنا معنا في السنة اليوم، زياد واكرام. نعاودوا نفكروا اللي l'édition هذيا نتاع ال jeu هي اول édition، لكن المسابقة مازالت في édition واحدة اخرى، ثانية، ثالثة ورابعه، و les cadeaux كل مرة يزيدوا ويكبروا. هذه الكل من غير ما ننساو بفضل فضاء ال forum اللي نحن موجودين فيه اليوم، الفضاء الحلو هذايا اللي سموه تسويق زاده على.